السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا زي ما انتم شايفين حاله زي كده الرطوبه ممكن تسببها لاي باب. لو عندك مثلا باب اوضه او باب مثلا تويلت او كده، لو في نسبه رطوبه عاليه ممكن تعمل درجه زي ما انتم شايفين وقعت الحليه نفسها بتاعه الباب. النهارده هنتعامل مع الجزئية دي او مع الحالة دي، وتعالوا بينا نشوف هنعمل ايه. طبعا اول حاجة لازم ان انت تبدأ تشيل المسامير اللي موجودة، ويبقى معاك ادوات معينة، زي ان انت مثلا يبقى معاك سكينة معجون ومعاك صنفرة ومعاك معجون ومعاك طبعا الدهان وفرشة صغيرة. فأول حاجة المفروض تعملها إن أنت بالمعجون بتشيل كل الدهان اللي طائق دوت وتتأكد إن كله اتشال. بعد كده بتبدأ تصنفر، بعد الصنفرة بتدي وش معجون، بعد وش المعجون بتبدأ تصنفر تاني، وبعد كده بتبدأ إن أنت تدي وش أول بوية ووش دهان، يعني وش دهان أول ووش دهان تاني وممكن وش دهان تالت عشان تغطي الحتة دي كلها. لكن طبعا أنا ما كانش عندي الإمكانيات دي كلها، كان كل اللي معايا صنفرة والدهان بس، فانا في خطوات كتيرة ما عملتهاش. لكن الصح هكتب لكم الخطوات كلها دلوقتي هتطلع قدامكم على الشاشة. لكن طبعا ما كانش عندي الامكانيات كلها، فاضطريت ان انا اعمل بالامكانيات المتاحة اللي هي الصنفرة والدهان بس، لكن ما كانش عندي الامكانيات المتاحة. لكن انت لو عندك امكانيات متاحة اوكي، هتبدأ ان انت تمشي بالخطوات اللي احنا قلنا عليها. طيب معكش يا عم وقلت خلاص هعملها كده وهو اقضي الغرض وخلاص. زي ما انت شايف الاول ببدأ اصنفر واتاكد من لازم تتاكد كل البويه اللي هي اللي طاقه دي تقع، عشان لو ايوه البويه دي اللي زي ما انتم شايفين كده اهو، لان البويه دي لو ما وقعتش او البويه اللي طاقه دي لو ما وقعتش يبقى برضو مهما تدهن عليها هتقع تاني بعد فتره. وهو الموضوع يعني بيبقى يعني انا كل فتره بعملها لان المكان فيه رطوبه كبيرة جدا، فعلى الأقل إن احنا إيه يعني لو كل مثلا عملتها كل 6 شهور ولا حاجة أديك برضو الموضوع بيبقى يتعمل بسهولة يعني. فأنت المهم طبعا برضو تحط ورقة تحت الحكاية دي عشان مهما تقع منك حاجة ما تعملكش إعاقة حتى وأنت شغال، ما يلزقش البوية في الأرض والكلام ده كله، ما تبقاش بتصلح حاجة وتبوظ حاجة تانية. زي ما انتم شايفين أهم حاجة الصنفرة، واهتميت بيها إن أصنفر كل الجوانب. أي حتة هيحصل فيها حاجة أو هيحصل فيها دهان لازم تتصنفر وتتأكد إن كل حاجة. طبعا الدهان ليه أساتذة والموضوع فني جدا وصعب على فكرة، مش سهل. الناس ممكن تقول يا عم همسك فرشة وأعمل كده، لكن الموضوع فعلا صعب مش سهل وفي حاجة فنية فعلا. هم حتى سموها نقاشة، إن أنت بتنقش أو إن أنت بتعمل عمل فني يعني. برضو هنمسك الجزئية اللي هي الحلية اللي وقعت دي وتصنفرها كويس جدا، لان اي برضو بوية طق عليها هتعمل نفس المشكلة، فتخلي بالك من الموضوع ده. اي بوية طقة او مش ماسكة كويس هتعمل نفس المشكلة وتقع وتوقع الدهان الجديد اللي انت هتحطه. تتأكد من كل حاجة، تصنفر كويس. طبعا زي ما قلنا كده من الاول تاني هنقول تاني، المفروض ان انت بتاخد طبقة معجون، الخشب ده بياخد طبقة معجون، وبعد طبقة المعجون بتبدأ تصنفر، وبعد الصنفرة بتحط وش اول وتاني، بحيث ان انت تضمن ان غطت كل الاجزاء وانه مفيش اي خشانة او اي حاجة. لكن طبعا بما انه مفيش امكانيات فالمهم هنشتغل بالامكانيات البسيطة اللي معانا. وزي ما انتم شايفين برضو عمال اهتم ان انا صنفرها من كل الجهات عشان اتاكد ان ما عليهاش اتربه. وطبعا تاني لازم تمسح من الاتربه، ده شيء مهم جدا عشان التراب برضو هيخلي الحاجه او الدهان الجديد ما يلزقش الباب اللي انت عايز تعمله او على سطح الخشب يعني. فتاكد من لما كل البيانات ديت وتاكد من كل الحاجات دي، بحيث ان انت تبقى حتى تقعد كتيره شويه، او ان انت فعلا تبقى عامل شغل تمام. لكن لو ما عندكش الامكانيات زي كده في الحاله اللي كانت معانا دي، ف على الاقل هتقعد لها 5 6 شهور، وبعد كده ممكن ان انت بقى تجيب المعجون وتبدا تعمل الحكايه اللي احنا قلناها دي. طبعا يستحسن ان انت قبل ما تحط المسامير يبقى في شويه غيره ظهر الحليه دي كمان. لكن لو الدنيا مش كده يبقى اوكي خلاص، بالمسامير اللي معاك هتبدأ ان انت تحط الحلية بتاعتك وتدقها تاني بالمسامير. انا دقيت المسامير تحت الاساسية، وبعد كده بدأت ان انا اثبتها في الباب تاني يعني. طب الحمد لله زي ما انتم شايفين كده عملنا الموضوع كله وتأكدنا ان كل البوية اللي وقعت هنبدأ ان احنا ندهن
دهان سريع، هندي كده وش ولا وشين. يستحسن برضو ان انت هتلاقي البوية تقيلة شوية، ممكن تحط لها شوية تينر مثلا، بس حاجة بسيطة يعني فنجال كده تينر ولا حاجة. وكل اللي هتجيبه ربع كيلو لاكيه ابيض، وتبدأ ان انت تدهن زي ما انت شايف، وتشبع طبعا الحتت اللي هي ما فيها يعني الحتت اللي ما عليهاش دهان خالص، حاول تشبعها وتدقدق كده في الحتت اللي صعب الوصول ليها للفرشة، بحيث ان انت توصل لكل الاماكن عشان تعمل تغطية كاملة للسطح بتاع الباب او السطح اللي انت هتشتغل عليه. انا هنا جبت كيس كده عشان برضو ايه، على قد ما اقدر ما يعني ما اعملش آه، ما اجيبش الدهان على ايديا، لكن طبعا برضو غصب عنك بيجي، وشوية تنر بيتشال في ثواني، مفيش اي مشاكل. تبدأ ان انت واحدة واحدة رايح جاي كده بالفرشة، وبعدين مرة بالطول وبالعرض، ومرة فوق وتحت، يعني مرة يمين وشمال ومرة فوق وتحت، عشان تقدر تعمل تغطية كاملة للسطح بتاع الخشب كله. طيب الحمد لله زي ما انتم شايفين اهو وصلنا لنتيجة الى حد ما 90% مرضية، وده الشكل قبل وبعد. اي نعم طبعا زي ما انتم شايفين برضو في شوية تاتشات بسيطة، بس ان شاء الله لو في امكانيات هنقدر ان احنا نعملها يعني بطريقة احسن شوية. ما تنساش باللايك والشير، ولو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.